Salut. Salut, ça va? تفضلي جمعي، تفضلي. وبنتي، شو عندك؟ هم؟ راكي مريضة شوية؟ معليش، قولي لي غير اسمك، كي سموك من فضلك؟ شباب زين فيما وسميت روحي. ها ها، عاودي لي الاسم من فضلك. بيما. D'accord، la famille Puma نتوما، اه صح. وش ديري؟ ها تغني؟ اه انتي تغني. ايه الحاجة لبنتي اللي راهي غابنة؟ بنتي شايلة، بنتي بيما، شاي الحاجة اللي راهي غابنتك؟ هذيك تضيف فيك ديك العفسة، تجيك خطرة على خطرة. صاي ني فاهمة. شفتي شنفارة وجماعة بالأحمر وكاع ما داروا لك والو. انت تاكلي الطعام والعدس وكاع؟ لا، شا تاكلي بنتي شا؟ قلبها مقلش، ياكل غير crevettes crevettes. تاكلي غير كروفات، مليح. والكروفات من تفوت ما تجرحكش ولا حاجه ولا ها؟ خاطرش بالك هي زعما اللي راهي مأثر عليك في ديك العفسه اللي راهي تجيك خطره على خطره. هذا المرض اللي راه فيك، هذا اللي يجيك خطره على خطره، الكروفات تفوت normal زعما؟ غير كروفات. كي انتي les immigrés، ها bon، les immigrés، انتي مالك انتي وياهم؟ هذيك تاع باري اللي دارت لي clash زعما في باري، خدعوا باري، خلعتك باري، nouveaux débarqués. عندك عقدة عند les immigrés شوية، شغل تنضري، شغل عندك عقدة من جهة les immigrés هكا. شفتي دكتور عبد القادر كايطة؟ دكتور كايطة شفتيه؟ ما رحتيش؟ Bon، غادي ندير لك rendez-vous باش تروحي عند كايطة، خاطر كايطة قولي له بلي كنت عند دكتور شيبيري ودكتور شيبيري ما هو اللي دار لي. غادي ندير لك انا rendez-vous باش تدخلي عند كايطة direct، كايطة وهو يدبر راسه. يدمر فيك، يدمر فيك. راني حاس نعاونك، راني هذيك العقا هذيك العفسه راهي راني حاس نعاونك. Bon، شوفي، انا راني ماركيت لك الدواء هذا كاع الدواء، ماركيت لك منه من ordonnance، سمعتيني بنتي؟ Bon، انتي يا روحي عند دكتور كايطا، قولي له باللي فت عند شيبيري وشيبيري ماركالي هذا الاخر، خاطرش le problème اللي عندك، عندك problème de شيبيري كايطا، فهمتي؟ Le problème هذا سموه شيبيري كايطا. OK، هيا بسلامه، صح. ما بغيتوش، نبغي غير كروفات.